كتزعزع. واو. المهم اليوم خرجت درت شي اغراض من 9 الصباح 6 هادي. في هاد اللحظة كنطيب شوية د العدس وغندير شوية ديال التقليه. بدا كيطيب. كنت كنتقدى الخضرة وهما يهجموا عليهم السيمي وبداو كيجريو، نص تاع الخضرة تحت في الارض. المهم دابا في هاد اللحظة ايكون بان لكم واحد اللعيبة هنايا كحلة، ياك جبتها باش نجربها، ولكن خصك ديما تكون شادها هكا، هي والو عذبتني. زعما يقول لي ندير لهم ال review، شراوها معايا لانه معذبة. نعم المهم شريتها باش نجربها، حيتاش ديما كنحتاج شي لعيبة اللي نقدر انه نكون مرتاحة في التصوير ديال الزربه. في الجهة الاخرى يعني فاش كنبغي نوريكم الحاجة ما كنقدرش. ديت هادي، ولكن خصك ديما تكون كتصور سيلفي باش يبان لك اش كيوقع، لانه ما غاديش يبان لك الا صورتي بالكاميرا تاع اللور اش كيوقع. بواحد 50 درهم باش نجربها، كتركب في العنق. هو زوين لانه ها ما شاداش التليفون بيدي وكنتحرك، وحركت الماكلة باش ما بانت ليا نيت شوية شربات الماء. ما عرفت فيها بزاف تاع التزعزيع. شوف شنو دارت الشتا لهنا، كيبان لكم؟ واو so disgusting. المهم دابا كنتحرك بدون يدين باش نشوف شنو كيفاش دايرة وكدور معايا. okay هو ما كيقبلهاش العقل بزاف وشوية، ولكن وصلني message وشفت la vidéo للاسف اننا بحكم واحد السمسار نصيفط لك النمرة. واخا يعطيك الخير. شكرا بعدا لكاع الناس اللي كيفكروا فيا وكيصيفطوا ليا ويصيفط ليا كيصيفطوا ليا الناس السماسريه وكيقولوا لي راه كاينه الدار هنا، راه كاينه الدار هنا، هادي بهكا، هادي بهكا. شكرا بزاف. عرفتوا باش زوينة هادي؟ دوك اللي كيتفرجوا في التليفون مزيانه ليهم، غير ما يتحركوش بزاف. انما في التصوير خص هكا نجلس، ما خصنيش نتحرك. ما فاش كنت كنتحرك كانت كتزعزع. خرجت نتقدى شي لعيبات بعد الصباح العامر، جبت فريز my favorite، وجبت شوية د البطبوط. شفت ثلاثة ديور، وحده في الوفاق لهلا يوريكم حتى هي مسدودة كلها، وحده في ادرار ما بيهاش، ولكن ما عرفتش كاينه شي حاجة، حيت عرفتوني انا عندي داكشي كنحس بشي حوايج، فملي ما كنحسش بلي فيها خير او ما مرتاحش جهتها ما ندورش باقي جهتها. في السلام هي زوينة ولكن كاين الصداع لتحت، الجيران عندهم الصداع، فما غاديش نقدر نسجل على خاطري. او عرفتوني كنخدم مع واحد القناة كيصيفط ليا مولاها النصوص، خصني نسجل في هدوء، وهو كيدير بزاف من رمضان لرمضان، فقريب رمضان يا الناس كيديروا congé في رمضان، حنا لا. وشريت شوية ديال بوزروك، هادوك ملي كتسمعوا دابا شحال هادي ما كليناهم، العدس تقليه وبوزروك. العدس علاش؟ لانه معيتنا على قد الحال راكم عارفين. ايوا نبشركم المشات كبروا، كنت راجعه وانا نلقاهم حدا الدار لتحت وجاو عندي بالجرا، ففهمت انا ما كلاو والو، ما حن فيهم حد. طلعتهم عطيتهم الماكلة، دابا راهم كيلعبوا في السطح. غنمشي نقاد شي شوية د الشلاضه تاعي. المهم قلت لكم وقت ما تكونفيرمات شي حاجة ان شاء الله غادي نعلمكم، بما انكم عائلتي الثانية. نطلق شي حاجة في امازون ويني شكون يتفرج فيها، داك الجهة كتطلقوا باش انك تخدم في الكوزينة، العيالات غيفهموني. الو سوسو شو شكون جا عندي؟ Hi oh she's beautiful، الله يحفظك ليا. مرحبا ياك. كانت البارح التليفون، حيت البارح نعست بكري وفقت بكري، صافي رجعت انا الروتين ديال الجرا والخدمة. لقيت التليفون عامر بسبب انه كما قلت لكم كاين بزاف الفلوغات ما خرجوش. انا الفالنتين واقيلا كنفكر انه نلوحهم كامل اليوم ان شاء الله. بحول الله الا كانت الوقت، حيت خصني باقي نمشي للمصبانه وخصني نشوف شي مشكل هنا في التليفون، نمشي عند شي مول التليفونات يقادو، وخصني نمشي نشوف واحد السيد على حساب واحد الخدمة في مراكش. دعيو ليا. هادشي اللي كاين. الا قديت غدا انا نصور في الاستوديو مزيان، ما قديتش مسامحه. ciao ciao، love you.